صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. الخبر اللي معايا خبر حصري عن الأميرة رجوة، وإليكم التفاصيل. الأميرة رجوة تتألق بإطلالة ناعمة في أحدث ظهور لها. كعادتها تألقت الأميرة رجوة زوجة ولي عهد الأردن الأمير الحسين بن عبد الله الثاني بإطلالة ناعمة أثناء حضورها عقد قران طلال الصالح ابن الأميرة عليا. وتداول نشطاء صفحات التواصل الاجتماعي صورة جمعت الأميرة رجوة مع ولي العهد وشقيقه الأمير هاشم بصحبة عمتهم الأميرة عليا بنت الحسين أثناء حضورهم حفل عقد قران طلال الصالح ابن الأميرة عليا، والذي أقيم في أجواء عائلية. وعلقت الأميرة عليا الحسين خلال الصور التي نشرتها على صفحتها الخاصة على انستجرام مع الأحباء الأمير الحسين بن عبد الله والأميرة رجوة الحسين والأمير هاشم آل عبد الله، بارك الله فيهم أجمعين. وظهرت رجوة وهي ترتدي فستان ستان مكسي من دار الأزياء بيكو رابانا، يتميز بتصميم ناعم مع أكمام طويلة بشكل جرس وخط رقبة هايكو المغلق بأزرار. وتميز الفستان بقصة فضفاضة غير متماثلة على الحافة. واكتفت الأميرة بإطلالتها الناعمة ولم تضع الكثير من المجوهرات. وارتدت حذاء أبيض بمقدمة بارزة. أما عن مظهرها الجمالي فاختارت تصفيفة شعر نصف مرفوعة مع مكياج بسيط. والأميرة عليا هي عمة الأمير الحسين بن عبد الله الثاني وابنة العاهل الأردني الراحل الملك الحسين بن طلال من زوجته الأميرة دينا بنت عبد الحميد. وهذا آخر ما توصلنا إليه من هذا الخبر، وأرجو من حضراتكم اللايك والشير والسبسكرايب، وأن تدعموني في القناة، وما تنسوش الاشتراك. شكرا لحضراتكم، مع السلامة.